التمرين رقم 7، عندي 2.2 في فوق خط ناقص 3.3 في فوق خط زائد 4.4 وفوق الأربعة في عنا خط ناقص 5.5 فوق الخمسة في خط زائد 6.6 فوق الستة في خط ناقص 7.7 فوق هي السبعة في عنا خط على 0.5 زائد 2.4 وفوق الأربعة في عنا خط. حل هذا التمرين كونه عندي كتير أعداد دورية. ال2.2 وفوق الاثنين في خط حأعملها 2 زائد 0.2، هيك أسهل. أيضا ال3.3 فوق الثلاثة في خط حأعملها 3 زائد 0.3 وفوق الثلاثة في عنا خط. إذا على هذا الموال حأشتغل، فبحط كسر كبير، باخذ الأعداد الصحيحة 2 ناقص 3 زائد 4 ناقص 5 زائد 6 ناقص 7. إذا 2 ناقص 3 زائد 4 ناقص 5 زائد 6 ناقص 7 زائد، هلا باخذ الأعداد الدورية الصفيانة هن 0.2 يعني 2 على 9 ناقص 0.3 وفي فوقها خط يعني 3 على 9 زائد 0.4 وفوق الأربعة في عنا خط يعني 4 على 9 وهكذا 5 على 9 6 على 9 وآخر شي عنا 7 على 9. المقام ححوله أيضا لعدد دوري، هاد هو 5 على 9 زائد 2 زائد 4 على 9. إذا هذا كمان فرقته. بصير معنا 2 ناقص 3 ناقص 1 وهي ناقص 1 وهي ناقص 1 يعني ناقص 3 زائد ناقص 3 على 9، لأنه 2 ناقص 3 زائد 4 إلى آخره، هذا كله بيعطيني ناقص 3 على المقام اللي هو 9 على 5 على 9 زائد 4 على 9 يعني 9 على 9 زائد 2. بصير معنا ناقص 3 ناقص 3 على 9 يعني ناقص تلت على 1 زائد 2 يعني 3، ناقص 3 ناقص تلت يعني ناقص 9. إذا 3 ناقص 3 ناقص 9 ناقص 1 على 3 على 3، يعني الجواب بيكون عندنا بالأخير ناقص 10 على 9. السؤال الثامن، عندي 1 على 0.1 3 وفوق الثلاثة في عنا خط زائد 1 على 0.26 فوق الستة في عنا خط يساوي قديش؟ هلا هاد حساوي 1 ححوله بطريقة عادية 13 ناقص 1 على 90، وهاد أيضا 26 ناقص 2 على أيضا 90. 90 بتطلع لفوق وهي 90 أيضا بتطلع لفوق، بصير معنا 90 على 13 ناقص 1 يعني 12 زائد 90 على 26 ناقص 2 يعني 24. بضرب هاد ب2 مشان وحد المقامات، بصير معي 180 على 24 زائد 90 على 24 يعني 270 على 24. بختصر البسط والمقام على 6، فبيطلع معي هون 45 وهون 4. السؤال رقم 9، عندي A فاصلة 0 A وفوق ال A في خط، إذا هذا عدد دوري 0.0 A وفوق ال A فقط في خط يساوي قديش؟ حفرقه لهاد، حساوي A زائد 0 A فوق ال A في عفوا 0.0 A فوق ال A في خط، وهاد حساوي بضل على حاله 0.0 A وفي فوق ال A خط. بصير معنا A زائد A ناقص 0 على 90 على A ناقص 0 على 90. يعني 90 A زائد A بصير معناه 91 A على 90 على A على 90. بتروح 90 مع 90، بتروح ال A مع ال A، فبيصفى معنا الجواب النهائي 91 فقط. السؤال رقم 10، عندي 3 ناقص 0.666 للانهاية على 1 ناقص 0.7 فوق 7 في خط يساوي قديش؟ 0.666 للانهاية يعني 0.6 فوق 6 في عنا خط على 1 ناقص 0.7. هلا بحول العدد الدوري لكسر، بصير معي 3 ناقص 6 على 9 على 1 ناقص 7 على 9. وحد المقامات، 9 ضرب 3 27 ناقص 6 على 9، هذا البسط. أما المقام 9 ناقص 7 على 9، بتروح 9 مع 9، بيصفى عنا بالبسط 27 ناقص 6 يعني 21، وبالمقام 9 ناقص 7 يعني 2، فجواب 21 على 2. سؤال رقم 11، عندي x يساوي 0.54 54 للانهاية، y يساوي 0.36 36 للانهاية. بده يعني أوجد قيمة x زائد y على x ناقص y يساوي قديش؟ طيب ال x مبدئيا هي 0.54 54 54، يعني 0.54 فوق خط، تحويلها هاد هو 54 على 99، هي قيمة ال x. أما قيمة ال y هي 0.36 وفوق 36 في خط، يعني 36 على 99. هلا بجي بجمع ال x زائد y، يعني 54 على 99 زائد 36 على 99 على x ناقص y، يعني 54 على 99 زائد أو ناقص عفوا 36 على 99. 54 زائد 36، طبعا هلا 99 بيروحوا مع بعض. 54 زائد 36 يعني 90، 54 ناقص 36 يعني 18، 90 تقسيم 18 بيعطينا الجواب 5. السؤال رقم 12، عندي 1.2 وفوق الاثنين في خط زائد 3.4 وفوق الأربعة في خط على 2.1 وفوق الواحد في خط ناقص 1.2 وفوق الاثنين في خط يساوي قديش؟ هلا هي حساوية فيني أقول إنه 12 ناقص 1 على 9 زائد 34 ناقص 3 على 9 أيضا على 21 ناقص 2 على 9 ناقص 12 ناقص 1 على 9. بيروحوا التسعات مع بعض من المقامات، بصير عندي ناقص 12 ناقص 1 يعني 11 زائد 34 ناقص 3 يعني 31 على 21 ناقص 2 يعني 19 ناقص 11. هي بتصير 42 على 19 ناقص 11 يعني 8. 42 تقسيم 8 ما بتتقسم، لذلك بختصر على 4. 42 تقسيم 4 أو على 2 عفوا، 42 تقسيم 2 يعني 21، و8 تقسيم 2 يعني 4.